كشفت وزارة الاتصال الجزائرية يوم السبت في بيان لها عن توجيه إنذار أخير لقناة التلفزيون الفرنسية فرانس 24 قبل السحب النهائي للاعتماد بسبب تحيز صارخ في تغطيتها لمسيرات يوم الجمعة. وجاء في بيان الوزارة إن تحيز فرانس 24 في تغطية مسيرات الجمعة صارخ من خلال الذهاب دون رادع إلى استعمال صور من الأرشيف لمساعدة بقايا المناهضة الوطنية المشكلة من منظمات رجعية أو انفصالية ذات امتدادات دولية. وأوضح ذات المصدر أن وزير الاتصال الناطق الرسمي باسم الحكومة البروفيسور عمار بن حيمر استدعى مكتب فرانس 24 المعتمد بالجزائر لتحذيره مما يبدو أنه نشاط تخريبي يتجلى في ممارسات غير مهنية معادية لبلادنا. وتمت الإشارة إلى أن حراك 22 فبراير الذي رسمه رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون يوماً وطنياً للأخوة والتلاحم بين الشعب وجيشه من خلال الديمقراطية، توج برئاسيات 12 ديسمبر 2019، وكل ما أتى خاضع لمنطق مغاير تماماً. واعتبرت وزارة الاتصال أن التكالب الإعلامي لفرانس 24 وتلاعبها ينم عن سوء نية وجنوح مفرط للسلبية والافتراء، مضيفة أنه يتجلى اليوم بما لا يدع مجال للشك أن هذا الفعل إنما هدفه تغليط الرأي العام وتشويه سمعة الجزائر لفائدة بلد مجاور، حيث أن حركة شعبية قائمة هناك منذ سنين دون أن تحظى بأي اهتمام من طرف نفس وسيلة الإعلام الفرنسية، وذلك بالرغم من الأحكام القضائية الثقيلة الصادرة ضد منشطيها. وأبرزت وزارة الاتصال أن خط تحرير القناة قائم على شعارات معادية لبلدنا واستقلاله وسيادته ومصالحه الأمنية وجيشه الوطني الشعبي، ومن ثم هناك إصرار مهما كلف الأمر على إثارة تقلبات مفبركة مضادة للثورة بإيعاز من منظمات غير حكومية ذات صيت في باريس وغيرها من العواصم الأوروبية، موضحة أن إنذاراً أخيراً قبل سحب الاعتماد نهائياً قد وجه لفائدة قناة فرانس 24.